كلم رئيس البلدية. الو، معكم لطفي جباري ابو مهل من عروس تونس. عندنا مشكلة في les égouts والطريق والتنوير، كان ما تعرفش مالها اتصلوا بيا على ال numéro هذا وكلموني. كلم رئيس البلدية.